لو انت هنا في المانيا وحاجه باظت منك في البيت، تعال اقول لك هتتصرف ازاي. اولا هنا في المانيا من اكتر الحاجات الحلوه اللي هنا ان لما بتأجر شقه بيبقى ليك ميزه ان لو اي حاجه باظت في دايما حد ترجع له، في حد بيجي يصلح لك الحاجات دي ببلاش. فانت مش بتدفع حاجه، ما بتتصلش انت بقى معرفش بالكهربائي ولا السباك، انت مالكش دعوه خالص. كل اللي عليك ان انت بتبلغ الحاج صاحب البيت الايجنتور اللي هو صاحب الشقه، او في حاجه تانية اسمها هاوس فيرفالتونج، ده بيبقى وسيط ما بين صاحب الشقه ما بينك، وفي المقابل انت بتدفع جزء بسيط كل شهر، معرفش 50 يورو او حاجه زي كده. ومش عارفه والله في الشهر ولا في السنه، محتاجه اسال جوزي هو اللي بيدفع، انا ماليش دعوه. ففي المقابل يعني هاوس فيرفالتونج دي هي اللي بتجيب لك، هي بقى هاير، بتجيب الناس التكنيشن، بتتواصل معاهم وبتخليهم يجوا لك بيصلحوا لك كل حاجه وما بتدفع لهمش اي شيء. فانا حصل لي مرتين، مره في البيت القديم اللي انا كنت فيه، فكان الاتصال مباشره ما بيني ما بين الراجل صاحب البيت. فكان مره مثلا البوتاجاز عندي الفرن ما كانتش شغاله، وانا يعني بستعمل الفرن كتير، ما بحبش اقلي واسبك وكده، فاغلب الحاجات بحطها في الفرن. فاللي حصل الفرن باظت. فحظي الوحش ان هو كان مسافر، كان في اورلاوب كان بيصيف ولا بيشتي ما اعرفش. فعلى ما جه بقى واخدت منه ميعاد وما اعرفش ايه، كان تقريبا عدى 10 ايام او حاجه زي كده. ف10 ايام بالنسبه لي كانوا اصعب 10 ايام في حياتي، لان ما باكلش اكل مطبوخ طول الوقت. باكل جبنه، باكل حاجات زي اللانشون، زي المورتاديلا، باكل سلطه اغلب الوقت، او بشتري حاجات من بره. وكان 10 ايام حزن يعني بس لما جه وصلح الفرن ما جاش بقى يفتي بقى مثلا طب اوكي، طب اجرب دي، شوفيها لو اشتغلت معاكي، لو حصل مشكله بيكلم. لا لا لا، هو اخد الفرن كلها طلعها كده من مكانها واشترى فرن جديده وحطها لي. فالحاجه الجميله اللي عندهم هنا ما بيضيعوش وقت. لو حاجه بايظه مش بيقعد بقى يقعد يتفلسف ويفكر طب اصلح، طب يمكن ما تبص، طب كده يعني، عشان ما يعني بيستخسر الفلوس ان هو يحط في حاجه جديده. لا هنا بيحل المشكله وانس اند فور اول، فبياخد الحاجه القديمه وبتترمي. غالبا الفرن دي محدش بيفكر حتى يصلحها، لانها بتحتاج وقت، بتحتاج ناس يشتغلوا عليها. والناس اللي هتشتغل حتى عشان تصلح حاجه زي دي ممكن ياخدوا تكلفه الفرن نفسها يعني بسعر الفرن انت يعني تشتري واحده جديده، يعني بتمن الفلوس اللي هتديها للشخص اللي هيصلحها لك ده، تشتري واحده جديده احسن وتريح دماغك. فهنا بجد بيحلوا الحاجات بشكل افضل بكتير جدا من احنا بقى يعني في مصر ممكن نصلح فيها 50 60 70 80 مره. دون جيف اب احنا في مصر ماشيين بسياسه مش هستسلم، هصلحها، يعني لازم تتصلح. هنا مش كده. فدي كانت اول مره، وكان الاتصال معاه مباشره. وكان في مره كمان لما كنت في سكن الجامعه، كان في بقى عندنا مش يعني مش هينفع تتواصل مع الجامعه، بس الجامعه كانت معينه واحد اسمه هاوس مايستر، ده وظيفته ان هو مدير البيت يعني لو حصل اي حاجه انت بتروح تسيب له رساله او بتكلمه في التليفون او اي حاجه. برضو نفس الكلام، كذا مره مثلا اللمبه عندي تبوظ يجي يغيرها لي، الكهرباء مثلا يحصل فيها مشكله يجي يغيرها لي، حاجه مثلا كسرت ترابيزه بتاع، كان على طول بتتواصل معاه. وبرده نفس الكلام، ما بتدفعش اي حاجه، هو بيجي يحل لك المشكله وخلاص على كده. هي بس مشكلتهم ان هم يجوا يعني يعني هنا في المانيا عشان يجي لك بقى فيها مواعيد وفيها شهور ممكن كمان ساعات، فعلى حسب مشكلتك ايه، يعني ربنا معاك. هنا بقى في البيت الجديد اللي احنا فيه ده هنا في حاجه اسمها هاوس فيرفالتونج، دي مؤسسه او زي اورجانيزيشن كده، هي اللي بتجيب لك الناس دي وبتصلح لك كل حاجه. فاحنا كان عندنا مشكله دلوقتي، اكتشفنا ان الشفاط اللي في الحمام، اغلب الحمامات هنا في المانيا ما فيهاش شبابيك، يعني اغلب البيوت كده. فبيحطوا شفاط يعني عشان تحافظ على الحمام، يعني بيكون كويس وريحه مش مزعجه والكلام ده. فاحنا الشفاط عندنا بايظ، فاتصلنا بيهم من فتره، فقالوا لنا اوكي هيجي وبتاع. وفعلا جه الراجل بصراحه، يعني هم كمان في الحته دي حلوين جدا، بروفيشنال. يعني هو مش بيجي بقى يدخل يضيع وقته ويتصرمح شمال ويمين لا هو جه على الحاجه بالظبط، شاف البتاع وشاف ايه المشكله، وقال هاجيلكوا يعني هغير الفلتر. طلع المشكله ان الفلتر مليان فعايز يتغير، فاوكي هغير الفلتر وخلاص على كده، دي المشكله يعني هتتحل بالطريقه دي. فراح وبعدين رجع بعدها بنص ساعه، هو المفروض قال لنا هيجي يعني بعد بكره او حاجه زي كده لما يدور بقى على فلتر مناسب للشفاط اللي عندنا. فالراجل بصراحه كان عنده ذوق يعني، فرجع على طول في ساعتها وغير لنا البتاع، ودلوقتي شغال بمنتهى الكفاءه يعني. هو بس مشكلتهم ان انت تجيبهم البيت بقى عشان يعملوا لك حاجه، دي المشكله. طبعا كل اللي انا بحكيه ده في ان انت تكون مأجر شقه. معرفش في مصر بقى لو انت مأجر حاجه حاجه باظت عندك، هتلجأ ساعتها للراجل اللي مأجر لك ولا هتصلحها انت بنفسك؟ يعني قولوا لي بقى انتوا يعني بتتصرفوا ازاي في الحالات دي.
في حاجات بسيطه ممكن تبوظ في البيت ما بضطرش اجيبها يعني، لان اصلا مجهود على ما تكلمه ويجي لك وما اعرفش ايه، مش يعني ما بنحبش بقى على كل حاجه تافهه. يعني مثلا لو لمبه هنا باظت وجوزي مثلا يعرف يغيرها، فخلاص بقى احنا ممكن نغيرها على حسابنا والموضوع انتهى. لكن لو حاجه فعلا كبيره، حاجه خاصه بالستراكشر بتاع الشقه، في حاجه باظت بتاع احنا ملناش دخل فيها او مش هنعرف يعني نتفلسف فيها فلا، هم ساعتها بيجوا وبيحلوا المشكله. فدي بجد من اكتر المميزات ليك لو انت عايش في المانيا ومأجر مكان، ان دايما اي حاجه هتبوظ هتلاقي لها حل. و يعني ده ستريس اصلا يعني كده، اللي هو تشيله من على دماغك. اي حاجه باظت في حد تاني بيعملها وبيعملها كويس كمان احسن منك. فدي كانت حاجه من الحاجات اللي انا حبيت يعني اشاركها معاكم هنا. وبس كده. تشاو.